130 دولار. كيكة جوز الهند يلي تكلف في صديقتي 130 دولار في كل مناسبة، بس أنا تحديتها إنه حندير لها نفس الكيك والشكل والطعم بالضبط، يمكن أحلى، بمكونات كلفتني 15 دولار بس. هل أنتم من الناس اللي تشروها ب 130 أو من الناس اللي لو شفتوا حاجة وعجبتكم تديروا زيها وأحلى بأقل التكاليف في البيت؟ المكونات كلهم تلقوهم موجودة في ال caption تحت الفيديو. دقيق، baking powder وملح، ونخلوهم على جنب. سكر، زبدة بحرارة الغرفة وبيض، وعليهم sour cream، أمضني اسمها كريم الحامض، فانيلا سايلة ومستخلص جوز الهند، جوز الهند مبشور، شوكولاتة بيضاء و chocolate chip الاثنين، ونخلطوهم كويس ونضيف عليهم خليط الدقيق ونخلطهم تاني لين يصبح القوام بالشكل هذا، ونحط الخليط في طاجين مدهون بالزبدة هلبة مش شوية، نطلعوا منها الهواء الزائد وتدخل الفرن على درجة 175 تقريبا ساعة وربع. جبنة كريمية وزبدة بحرارة الغرفة، ملعقة فانيلا، ملعقة مستخلص جوز الهند، رشة ملح، ونخلطهم كويس. بعد ما تطلع من الفرن نخلوها تبرد تقريبا 25 دقيقة، بعدين نغطوها بالكامل بخليط الكريمة وجوز الهند المبشور، وبس. أحلى وأسهل منها ما فيش، وما فيش فرق بين كيكة ال 130 وكيكة ال 15.